تعال احكي لك عن صفقة بيتفق عليها 3 أنواع من البشر، والنتيجة صراع لم يربح فيه أحد. مساء الخير، أنا معي وهحكي النهاردة عن فيلم جري الوحوش. قبل ما تسمعوا الحكاية ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، تكتين يعني مش هيفرقوا بحاجة. في القرن الماضي وتحديدا سنة 1987 صدر فيلم جري الوحوش، الفيلم اللي بيعد واحد من أهم الأفلام في تاريخ السينما المصرية، وكمان من أكتر الأفلام إثارة للجدل. تيجوا نعرف ليه؟ يلا. بيبدأ الفيلم بمشهد لراجل ماشي وفي إيده قفصين محبوس فيهم قردين بطريقة تدعو للتساؤل والاستغراب. بعد بنعرف إنها نسانيس بتخضع لتجربة طبية غاية في الأهمية، رجع بيهم الدكتور الكبير نبيه العالم من أوروبا عشان يكمل رحلة أبحاثه في مصر، أو بمعنى أصح يطبق التجربة على البشر في مصر. الدكتور نبيه العالم اللي بيقوم بدوره الفنان حسين فهمي، دكتور مهووس بالعلم والتجارب العلمية. بعد رجوعه من بره بيلجأ لصديقه عبد الحكيم المحامي عشان يدور له على مشتري لعمارة اسكندرية اللي بيمتلكها، وكمان يجهز له العقود والأوراق. دكتور نبيه عايز يبيع العمارة عشان يقدر يكمل أبحاثه بثمن اللي هتكلفه أكتر بكتير كمان لو كان كملها بره. السبق العلمي اللي هيعمل انقلاب في مناهج علم الغدد وطب ووظائف الأعضاء. وهنا عبد الحكيم اللي بيقوم بدوره الفنان حسين الشربيني بيقترح عليه صاحبهم الثالث سعيد أبو الدهب لأنه غني ويقدر يشتريها بسهولة. سعيد أبو الدهب اللي بيقوم بدوره الفنان الكبير نور الشريف، الجوهرجي المليونير اللي يبدو إنه بيمتلك كل أسباب السعادة، ثروة، أملاك وفلوس ما بتخلصش. كمان زوجته الجميلة وفاء واللي بتقوم بدورها الفنانة هدى رمزي اللي بتحبه جدا وهو كمان بيحبها جدا، لكنه للأسف مر سنين كتير قوي على جوازهم وهو عقيم ميقدرش يخلف. بعد كل المحاولات والسعي والسفر للعلاج بره، ورغم ان العيب منه زوجته بتضحي وبتختار انها تكمل معاه. التعريف بالشخصيات الرئيسيه بنلاقي دجال بيعرف سعيد ابو الدهب كويس، ومن وقت للتاني بيروح يبخر له المحل، يديله برقه امل ودعوه للتفاؤل لما بيقول له انه حلم بيه وانه السنه دي مش هتعدي غير لما يكون عنده طفل. تلتقي الاصدقاء الثلاثه سعيد ونبيه وحكيم من اجل بيع العماره، وبيشرح نبيه لاصدقائه حيثيات البحث اللي من خلاله مش هيخلي فيه في الوجود راجل عقيم، محتاج 2 لإجراء العملية، واحد بيخلف وواحد ما بيخلفش عشان يقدر يطبق عليهم التجربة. بعد ما طبقها بالفعل على النسانيس وقاربت على النجاح، لأنه الدكتور نبيه مستني النسناس يخلف عشان تكون التجربة نجحت على الحيوانات تماما، ومن ثم يقدر يطبقها على البشر. الأمل والفكرة المغرية اللي بتلمع في دماغ سعيد أكتر من الذهب والألماظ والمجوهرات الكتير اللي بيمتلكها، واللي أصبحت بلا قيمة بالنسبة له لأنه ما بيخلفش، واللي ربما لو نجحت التجربة اللي الدكتور نبيه بيأكد نجاحها بدون أدنى نسبة للفشل تخليه يقدر يحقق حلم عمره المستحيل واللي عايش على أمل إنه يحققه. سعيد بيقتنع تماما بالفكرة وبيوافق يخوض التجربة بنفسه، وكمان بيبدأ يدور على واحد يخوض التجربة معاه، يوافق إنه ياخد مبلغ كبير مقابل إنه يتبرع له بحتة قد العدسية عشان يقدر يحقق حلمه، أثناء ما هو بيدور على حد تكون بنيته الجسدية قوية وصحته تستحمل العملية، والأهم إنه يكون مخلف قبل كده. وأثناء ما الدكتور نبيه برضه بيدور على حد يقبل يخوض التجربة من بره مصر، وفي الحالتين هيدفع ليه مقابل كبير. بيتفاجئ سعيد بواحد جاي يبيع غويشة في محل الذهب بتاعه، لكن المشكلة إنه بيكتشف إن الغويشة مش ذهب ولا حاجة، وبيعتقد إن عبد القوي جديد صاحب الغويشة حرامي وجاي يستخفي. عبد القوي جديد اللي بيقوم بدوره الفنان الكبير محمود عبد العزيز، المنجد الغلبان اللي جاي يبيع الغويشة الذهب عشان يقدر بثمنها إنه يجهض الحمل الرابع لمراته، لأنه مش عايز يخلف تاني وما يقدرش يصرف عليه من شدة الفقر، وشايف إن ولاده الثلاثة 3 بلاوي منهم هم بيلازمه طول الوقت. عبد القوي اللي بيحلم بالفلوس طول الوقت وبيتمنى ان ترزي البنك يفصل له جنيه على قده يبعزق فيه ما يخلص. نقدر نقول ان عبد القوي عكس سعيد، وسعيد عكس عبد القوي في كل حاجه، وكل واحد فيهم بيحلم باللي عند التاني. بيتفاجئ عبد القوي لما يعرف ان الغويشه فعلا مش ده، وانها مجرد حته نحاس لان مراته سلفتها لجيرانها كتير، وطبعا اتبدلت في احدى المرات كده. وبعد الخناقه الظريفه دي هو ومراته نواشي اللي بتقوم بدورها الفنانه نوره بيتصالحوا بسرعة كعادته، لأن مراته برضه بتحبه جدا، ورغم فقرهم الشديد عندهم شيء من السعادة وقادرين إن هم يكملوا. طبعا بيلاقي سعيد إن عبد القوي ده لقطة وفرصة من دهب جاياله لحد عنده عشان يقدر يحقق حلمه. راجل صحته الجسدية ممتازة، يخلف 3 عيال ومش فاضل غير إنه يطلق مراته عشان يبطلوا خلفه، والأهم إنه فقير، يعني هيقدر يساومه بمبلغ ويقبل إنه يعمل العملية ويسلفه العدسية. بعد ما سعيد بيعرض الأمر على عبد القوي وبيقنعه ان مفيش اي نسبة خطورة كما يدعي الدكتور نبيه، يوافق فعلا يعمل العملية لكن مقابل مبلغ بيوصل ل 2 مليون جنيه سنة 1987. بيوافق سعيد وبيبلغ الدكتور نبيه انه يبطل يدور على المتبرع لانه خلاص لقاه.
أثناء ما بيتفق الثلاثة سعيد ونبيه وعبد القوي على تفاصيل العملية، وبعد رحلة طويلة من أحاديث فلسفية عميقة عن مشروعية العملية ومدى أخلاقيتها، بيواجهوا مشكلة على لسان عبد الحكيم المحامي، وهي إن القانون المصري مش بيبيح النوع ده من العمليات، إن اللي هيحصل ده مخالف للقانون وبيعد جريمة، ولو ده حصل حكيم هيكون مضطر يبلغ عنه. قرر نبيه إنه يعمل العملية بره مصر في مكان مش بيحجر على العلم والعلماء، وبعد ما بيتحمل تكاليف السفر كاملة عشان عبد القوي بيشترط إن محدش يقرب من ال2 مليون جنيه بتوعه، بيدخل سعيد وعبد القوي غرفة العمليات في لندن وبينهم الدكتور نبيه في مشهد بيحاكي أول مشهد في الفيلم، وهو بيتوسط المسنسين في القفصين. بعد انتهاء العملية على خير وخلال فترة النقاهة، وأثناء ما عبد القوي بيعاني من صداع شديد وطول الوقت قاعد يقول يا حسن السودا ياما يما، بتظهر نتيجة التحاليل الخاصة بسعيد، وفقا للتحاليل بتكون مشكلته اتحلت وبيكون قادر على الإنجاب. الدكتور نبيه بيوعده إنه مش هتنتهي السنة دي غير لما يكون عنده طفل، في مشهد بيحاكي مشهد الدجال في أول الفيلم، وهو بيتنبأ ليه إنه السنة دي مش هتخلص إلا لما يكون معاه طفل. بيرجع الثلاثي مصر وكل واحد منهم محقق هدف. نبيه عمل العملية الفريدة من نوعها لأول مرة في التاريخ، واللي بعد ما يثبت نجاحها على أرض الواقع تكون سبق علمي محصلش قبل كده. وسعيد تحاليله بتثبت إنه أصبح قادر على الإنجاب، وعبد القوي أصبح من أصحاب الملايين زي ما كان بيحلم وكل مشاكله هتتحل. بس يا ترى هو ده اللي هيحصل؟ بيرجع سعيد لمراته وهو في منتهى السعادة عشان هيقدر يحقق حلم، لكن للأسف بيكتشف إن سنها مبقاش يسمح إنها تخلف. كارثة مش عارف يتصرف فيها إزاي بعد المجازفة الكبيرة اللي خاضها والفلوس الكتير اللي دفعها، وصدمة كبيرة لنبيه اللي على بعد خطوات بس من إثبات نجاح العملية لو سعيد قدر إنه يخلف. رغم إن الدكتور نبيه مش بيأثر فيه كل المواعظ الدينية اللي عبد الحكيم مصدعه بيها طول الفيلم عن مدى مشروعية العملية، بيجي هنا بقى ويحتكم للشرع ويقول لسعيد أشهر جملة على لسان الراجل المصري: الشرع محللك 4، اتجوز على مراته. يضرب سعيد بعشرة وفاء وتضحياتها عرض الحائط في سبيل إنه يخلي، يوافق يتجوز المساعدة الخاصة بنبيه بعد اقتراحها عليه. سوزي اللي بتقوم بدورها الفنانة لمياء الجداوي، واللي المفترض إنها في سن أولاده لو كان خلف، وكمان المفروض يتجوزها لمدة شهر بس عشان يقدر يحقق غرضه، وبعد ما تخلف هتتنازل له تماما عن الطفل مقابل مبلغ كبير. أثناء حديث سعيد وسوزي عن الإفرازات الحمضية في أجواء ساحرة من غروب الشمس، سعيد بياخد دور برد بيلزمه الفراش لمدة طويلة قوي، وكل يوم بيعدي عليه صحته فيه بتكون أسوأ من اليوم اللي قبله. كل ده أثناء ما عبد الحكيم بيوجه النبيه سيل من الأسئلة والاستغراب عن إنه إزاي مش قادر يعالجه، وإنه أكيد العملية هي السبب. ورغم كل ده نبيه بينفي فشل العملية تماما. على الصعيد الآخر، من ساعة ما عبد القوي رجع من بره وهو بيعاني من شعوره بإنه هو مش هو، وإنه ما بقاش زي ما كان قبل العملية، بتحصل له مشاكل كتير جدا مع مراته اللي بتظن إنه بيخونها. رغم تغير مستوى معيشتهم تماما، لكن مع هروب الفقر من حياته بتهرب كمان معاه السعادة اللي كانوا حاسين بيها، وأصبحت كل حياته عبارة عن لف على الدكاترة بحثا عن حل الحل. ورغم إن كلهم بيأكدوا إن صحته كويسة جدا وإنه مش بيعاني من أي شيء، بيصر هو على إنه أنا مش أنا. ولما بييأس من العلاج بيبتدي يدور على حد ياخد منه حتة قد العدسية من ما يسميه هو التورلوب، عشان الدكتور نبيه يعمله العملية ويستعيد ما فقده من تاني. سيناريو أشبه باللي حصل معاه عشان يقدر يرجع الراحة اللي غدرت حياته. لكن للأسف كل الناس الفقراء اللي بيعرض عليهم الأمر بيرفضوا، وبيكتشف إن مفيش فيهم مغفل زيه. لما بييأس إنه يلاقي حد يوافق على عرضه، بيرجع لسعيد اللي بيلاقيه راقد في المستشفى من شهور، كل يوم حالته بتسوء، وبيلاقي جنبه زوجته وفاء بتعتني بيه، وبيترجاه إنهم يرجعوا كل حاجة لأصلها. سعيد ياخد فلوسه وعبد القوي ياخد التورلوب بتاعه. بينهار سعيد وبيرفض لأنه ما يقدرش يعمل عمليات تاني، وإنه ما اتنصفش في اللزق، هيتنصف في القصر. أصبح كل واحد فيهم بيتمنى الرجوع لحاله القديم اللي ما كانش عاجبه ولو للحظة واحدة. وبتكون نهاية سعيد إنه بيتشل بعد انهياره وهو بيترجى نبيه إنه يشوف القرد. بعد ما بيطرد عبد القوي من المستشفى، بيلجأ لعبد الحكيم المحامي عشان ياخد له حقه بالقانون، لكنه بيقول له إن مفيش حل وإن كل شيء تم باختياره من الأول ومفيش حاجة حصلت غصب عنه. هو بيجول الشوارع بعد ما بيفقد عقله بحثا عن تورلوب، وبعد ما كان بيغني في أول الفيلم فصل لي جنيه على قدي، بيغني حاجة تانية. رغم النهاية المأساوية دي لسعيد أبو الدهب وعبد القوي جديد، بيصر نبيه إن العملية مش هي السبب. رغم شعوره الداخلي بالإحباط والفشل، يحاول يقنع عبد الحكيم ويقنع نفسه أولا إنه اللي حصل لسعيد مجرد شوية مضاعفات، واللي حصل لعبد القوي مجرد شوية وهم. الحقيقة إن فيلم جري الوحوش بيصنف كواحد من أهم أفلام السينما المصرية. الفيلم كان من إخراج المخرج علي عبد الخالق، موسيقى تصويرية للعبقري حسن أبو السعود،
وقصة المؤلف الكبير محمود أبو زيد، القصة اللي أثارت الجدل من وقتها لحد النهاردة، تعرضت لأوجه نقد كتير جدا، والجدل ده خلق سؤال في غاية الأهمية: هل فعلا الفيلم يستحق يكون أحد أهم أفلام السينما، ولا هو مجرد فيلم بيروج لأفكار مسمومة؟ انقسمت الإجابة على السؤال ده لثلاث آراء مختلفة. أولها إنه شريحة كبيرة جدا من الناس شايفة إنه فيلم فلسفي وإنساني عظيم، وكل الأفكار اللي بيناقشها الفيلم حقيقية، متضامنين تماما مع رسالة الفيلم ونهايته قلبا وقالبا. بينما الرأي التاني شايف إن الفيلم مش عظيم ولا حاجة، بالعكس، شايفين إنه فيلم بيحارب العلم والعلماء وبيروج لخرافات، منها عدم خضوع الإنسان للعلاج باسم الرضا بالنصيب، وإن السعي ورا التطور العلمي ومحاولة العلاج هو تحدي للقدر وإرادة ربنا. وجهة نظر شايفة إن الفيلم بيحارب زراعة الأعضاء ونقل الدم وأي وسيلة طبية متطورة ممكن تساعد الإنسان إنه يواجه المرض ويعيش حياته بشكل أحسن، وإن كل الأفكار دي لو كانت اتصدقت والعمليات المهمة بتتعمل لأول مرة ما كانش ممكن يبقى فيه زراعة كلى وقرنية وغيرهم، وبالتالي موت آلاف الناس بدعوى الرضا بقضاء الله. غير بقى النقد الموجه لنظرية ال24 قراءة، واللي بيقول إن النظرية دي مش حقيقية ولا حاجة، عكس الواقع بيقول إن في ناس عندها كل حاجة وفي ناس ما خدتش أي حاجة. وفكرة إن كل البشر متساويين دي خرافة، ونظرية ال24 قراءة دي مجرد كلام الناس بتصبر بيه نفسها. وبتنتهي وجهة النظر بإن الفيلم بيقول إن التقدم العلمي بيستوجب العقاب الإلهي زي نهاية أبطال الفيلم، وأي محاولة لتغيير الواقع هي ضرب من ضروب الكفر بإرادة الله، والفيلم مش بيقدم أي حاجة غير مجموعة من الأفكار المسمومة والمغلوطة، وإنه الأفكار دي هي مجرد مغازلة للأفكار الدينية اللي كانت بتسود المجتمع في فترة الثمانينات اللي صدر فيها الفيلم، اللي كانت بتمثل ذروة فتاوى تحريم زراعة الأعضاء ونقل الدم. بينما الرأي الثالث شايف الفيلم بشكل معتدل مختلف عن الرأيين المتطرفين السابقين، من إن الفيلم جيد تماما أو سيء تماما. وجهة النظر دي بتقول إن الفيلم مش بيحارب العلم نفسه قد ما بيحارب الغطرسة العلمية واستخدام العلم بشكل خاطئ من أجل تحقيق أهداف شخصية بشكل يتنافى مع الأمانة العلمية وأخلاقيات العلم اللي بتقتضي تحقيق المنفعة بدون التسبب في أي أذى أو ظلم أو استغلال لأي طرف. وإن الفيلم بينتقد فكرة تطبيق التجارب على البشر بدون توقع حدوث أدنى نسبة من الفشل وكيفية التعامل معاها لو حصل، تحديدا إن الوقت اللي صدر فيه الفيلم ما كانتش القواعد الأخلاقية اللي بتخضع ليها الأبحاث العلمية وصلت لنفس القدر من الصرامة اللي بتتسم بيها دلوقتي. يعني الفيلم مش بينتقد العملية نفسها قد ما بينتقد الطريقة اللي اتعملت بيها والأضرار اللي ترتبت عليها، غير إنه بيحذر من تجارة الأعضاء وجعل جسم الإنسان مجال للبيع والشراء واستغلال الفقر والحاجة عشان الإنسان يبيع حتة من جسمه، ومدى خطورة انتشار التجارة الشنيعة دي. وإنه كمان الفيلم بينتقد فكرة عدم الرضا بشكل عام، سخط على النعمة اللي ممكن يكون الإنسان مش منتبه ليها ومش بيحس بيها غير لما بيفقدها، غير إنه بيوجه رسالة إن الفلوس مش هي السعادة الحقيقية، إنها الحل لكل شيء زي ما كتير من الناس بيعتقدوا، إنها مجرد وسيلة مش غاية. إنه ربما يكون فيه أخطاء وثغرات في السيناريو فيها فعلا شيء من المبالغة جعلت الفيلم بيحيد عن هدفه الأساسي ويخرج بشكل بيحارب العلم والتطور الطبي، وكل ده كان غير مقصود ومش الرسالة الحقيقية للفيلم، بمعنى إنك تحس إنك مش موافق على كل أفكار الفيلم للنهاية ولا ضدها كلها للنهاية، لكن بتوافق على أفكار وترفض أفكار تانية. ده النقد اللي واجه الفيلم على مستوى الأفكار والرسالة اللي بيوجهها، غير بقى النقد الموجه كمان لطريقة كتابة الشخصيات ورسمها وتنميطها، وإن طريقة الطرح تتسم بسطحية شديدة جدا بتعتمد على الوعظ المباشر. الفيلم كان واضح وصريح ومباشر درجة جعلت الحوار يشبه حصة من الخطابة، وإن السيناريو لم يدع أي مجال للتفكير أو الاستنتاج، إنه مجرد فرض لوجهة نظر الكاتب فقط، مما جعل الفيلم يبدو سطحي وغير عميق. النقد ده طال حتى أسامي الشخصيات كمان، في الوقت اللي فيه رأي شايف إن أسامي الشخصيات فلسفي ورمزي وإبداع من الكاتب الكبير محمود أبو زيد، في رأي تاني كان شايف إن ده شيء كرتوني بحت. يعني أسامي الشخصيات اللي هي مثلا نبيه العالم كرمز للنباهة والعلم، وعبد القوي جديد كرمز للقوة البدنية، وعبد الحكيم كصوت للحكمة والعقل، وسعيدة أبو الدهب كرمز للغنى والتعاسة، ووفاء كرمز للتضحية والوفاء. ده أشبه بأسامي شخصيات في عمل موجه للأطفال. تأويلات وآراء كتير مازال بيخضع ليها الفيلم لحد النهاردة، وآراء كتير مختلفة عن رسالة الفيلم وهدفه وحتى طريقة صناعته، لكن الحاجة الوحيدة اللي غالبا الكل بيتفق عليها هي جودة التمثيل، لأنه الفيلم كان مباراة تمثيلية بين كل الأبطال، مفيش مشهد ما بيتصدقش ومفيش إحساس ما بيوصلش، الكل قدر إنه يوصل معاناته وإحساسه بمنتهى الصدق. مفيش حد ممكن يختلف على المتعة اللي بتبدأ من أول ثانية للفيلم ولحد نهايته، مفيش بطل ممكن يظهر في الدقيقة 29 من الفيلم
زي القدير محمود عبد العزيز، وينقل الفيلم الحالة دي من البهجة والكوميديا بمنتهى السهولة بأدائه ومصطلحاته والذوبان الرهيب مع الشخصية اللي مهما كانت تفاصيلها المكتوبة على الورق، فبالتأكيد محمود عبد العزيز أضاف ليها بعد آخر مفيش أي حد يقدر يضيفه غيره. بمنتهى السهولة تضحك وتغني معاه في أول الفيلم، وفي النهاية لازم تلاقي نفسك بتعيط عشانه وعلى اللي جراله. لا شك إن جري الوحوش كان هو مازال عمل مثير للجدل، والأهم إنه ممتع جدا رغم دراميته ومأساويته اللي خالطها بعض الكوميديا وفكرة جريئة على أي حال. ورغم إنه اتقدم بطريقة جعلته في وجهة نظر البعض فيلم مناسب لعصره، لكنه رغم كده لسه عايش، لأن فكرته لسه قابلة للنقاش في كل زمن، وكثرة التأويلات والتفسيرات اللي بيواجهها دلالة على أثره القوي الممتد لحد النهاردة. دي كانت الحكاية من البداية للنهاية. استنوني الأسبوع الجاي في حكاية جديدة مع مي تحت.